تيفي قريبة منكم مضوية في عيونكم. تحية الشيخة تراكس، هذيك الإنسانة عزيزة عليا بزاف والله يسهل عليها، وكنتمنى من الناس كاملين يبعدوا منا ويخلوا الله يسهل عليها. احنا كنا كنمتهنوا من الناس كينتقدوها بزاف، احنا كنا كنمتهنوا من هنا وحده، وربي اللي غادي هو اللي غادي. انا ماشي غادي نقول فلانة شيخة ولا شي، بالنسبة راه كاين الفنانات اللي وصلوا تبارك الله حتى العالمية، شاركوا مع سناو مع القناة روتانا بزاف الحوايج. ما يمكنش غادي نوض نقول فنانة على انا شيخة، ما نقدرش. انا بالنسبة لي انا ما سوقي حتى شي واحد اللي بغى يقول شي حاجة يقولها، كنهضر على راسي انا فنانة شعبية كنأدي واحد الحاجة ديالي كنمشي. شوفي شيخة، انا ماشي شيخة، هي ماشي شيخة، وبزاف شيخة راه عندها معنى. شيخة خاصك تكوني حافظة العيطة، هادي أول حاجة. تحية ناس عبدة، هادي أول حاجة خصني نقولها، خاصك تكوني شيخة بمعنى الكلمة، تكوني حافظة القواعد ديالك العيود ديالك باش تسمي شيخة. ماشي شيخة، ماشي هي كتهز الميكرو، شيخة ماشي هي كتشطح. وتحية للشيخات كاملين، وتحية للتراكس الفنانات كاملين. شوف انا ما نكذبش عليك، انا ماشي سوقي حتى شي واحد حتى شي فنان. كله كيعرف يحل مشاكله يا بطريقه السوشيال ميديا يا بطريقه مخبيه، كله كيفاش كيعبر على المستوى ديالو، كله كيعبر على النيفو ديالو، وانا بعيده على كل بعد على داكشي. والله يهديهم الله، كنعبر على المستوى ديالي بنت ريفه، وكنهضر صافي. انا ما عمر كتلقيني في السوشيال ميديا مدابزه مع شي حد، ولا انت داير ليا ولا فعل ليا. انا بعيده على كل بعد، كنسمع الهضره وكتوصلني الهضره، دايره بحال ما سمعت حتى شي حاجه. كنركز على اعمالي بزاف، وان شاء الله نتمنى نكون فنانه عن جدارة واستحقاق. الله يبارك فيك. باقي شويه، باقي شويه، باقي المستقبل ان شاء الله هو الاول. ما كاينه حتى شي حاجه يعني الخطه. اش نقول لك، انا اللي ما بغيتش الصراحه، ولكن ما ماشي دابا كتبقت وقلتها جوج وكوميدي. ما نقدرش نقول شكون هما، حقاش داك السر كيبقى بيني وبينهم. ملي ما بغيتش صافي، ما كاينلاش غادي نشر الخبر، كون بغيت راه غادي تعرفوهم. ما كذبش عليك، انا ما كنفكرش في الزواج نهائيا، ان شاء الله نفكر في المستقبل ديالي. والزواج راه سنه الحياه، اي بنت كتمنى دير وليداتها. الكلمه الاخيره، كنبغي نشكر القناه نجمه تيفي والجمهور ديالي، كنبغي وكنموت عليه، ونتمنى ان شاء الله نكون ديما عند حسن الظن. نجمه تيفي قريبه منكم مضويه في عيونكم.